لنجعل الأفق البعيد وجهتنا. عبره وحيث البعيد جدا سنسافر. معا سنسير ونستكشف سحر نور نهار اليوم وغموض ظلال ماضي الأمس. نتلمس تاريخ الأزمان لنقرأ تاريخ المستقبل القادم، لنحتفل بما هو عزيز على قلوبنا، ولنقدس ما يجعل إنسانيتنا تتلألأ، لنكتشف أساطير وأعاجيب العالم أينما كانت تختبئ. نرى تفاصيل ألوانها، نشعر بها تنبض، لتصطادنا الرؤى وليصبح كل ما قد نتخيله حقيقة. ها أنا المسافر وتخطو أقدامي اليوم في عالم جديد. يسمونها The Netherlands أو الأراضي المنخفضة، ذلك أن أكثر من نصف مساحة البلاد تقع تحت مستوى سطح البحر. وقد عاشت هذه البلاد صراعاً مريراً مع بحر الشمال أدى إلى مزيج فريد من اليابسة والماء. أصبحت هولندا التي نعرفها اليوم. مرحباً بكم في هولندا. الشعوب التي لديها إرادة لا تعرف المستحيل. هذا الوسط القديم لمدينة روتردام دمر بالكامل خلال الحرب العالمية الثانية، ولكن المدينة نهضت من جديد لتخلق هذا التناغم بين القديم والحديث. ناطحات سحاب، مبانٍ عصرية ومشاريع عملاقة. هي ثاني أكبر المدن في هولندا وأحد التجمعات التجارية والاقتصادية الكبرى في العالم. مدينة متنوعة ومتعددة الثقافات، تختلف عن مدن هولندا التاريخية الأخرى بطرازها المعماري الحديث. أستقل هذا التاكسي البحري للقيام بجولة حول ميناء روتردام العملاق. الميناء الذي لم تتوقف الحركة فيه منذ القرن الرابع عشر ظل عبر العصور المختلفة رئة أوروبا الاقتصادية وكنز روتردام التاريخي وأحد معالمها السياحية. هذا هو ميناء روتردام، أكبر ميناء في أوروبا وثالث أكبر ميناء في العالم، وقد لعب دورا هاما ومحوريا في بناء العالم الجديد. Hi. Good evening. Sir. How are you? Welcome to Hotel Thank you New very York. much. You're Thanks. fine. كان هذا المبنى التاريخي المحطة الأخيرة لقوافل المهاجرين الهولنديين المتجهين إلى القارة الأمريكية في القرن السابع عشر. أسسوا بعد وصولهم إليها مستعمرة سموها نيو أمستردام. تغير اسمها لاحقاً لتصبح المدينة التي نعرفها اليوم باسم نيويورك. ينتمي سكان روتردام لأكثر من 160 دولة، وعند تجولك في شوارعها ومطاعمها ومتاجرها
تجد خليطاً من لغات وملامح ومنتجات تنتمي لكل جهات الأرض. هذا التنوع يضفي على المدينة أجواء من الراحة والألفة. السلام عليكم. وعليكم السلام. كيف الحال خويا؟ حبيبي بخير. صحة لاباس؟ كي داير مع الخدمة مزيان؟ الحمد لله بارك الله فيك. اوكي. يسموه الكيبلين هما يعني حيتات سمك. Can I try the halqum? Yeah. Yeah. Very sweet, eh? Hello. How are you? I'm good, how are you? I'm fine, thanks. I see a lot of olives. Which one is the better one? We have olives all over the world, from Greek, from Spain, even from Morocco. What is the Moroccan one? The Moroccan ones? Do they like it? الزيتون طعم عجيب غريب. أروع شيء في الدنيا. Hey, Hi. how are you? What do you do? I make stroopwafels. So, this is the traditional waffle. Traditional waffle. هذا هو البسكوت التقليدي الهولندي ويسمى الوافل أو التراديشنال وافل. Delicious. أحب مشاهدة حجم وتفاصيل المدن العصرية الكبرى من الجو عندما يكون ذلك ممكنا بالطبع. رؤية مدينة روتردام من الأعلى تجعلك تدرك بالضبط كيف المدينة مقسمة بين المياه والقنوات المائية وبين الأرض والشاطئ أيضا. سمحت لي الكابتن بأن أشارك في قيادة الطائرة تحت إشرافها بالطبع عندما علمت بأنني أمتلك خبرة في قيادة الطائرات. الزهور تزين البلاد بألوانها وعبيرها أينما ذهبت. ثلثاء إنتاج العالم من الزهور يزرع هنا، لذلك ظلت ترافقني خلال رحلتي في كل المدن والقرى. هذه واحدة من مئات مزارع الورود الموجودة في هولندا. تنتج هذه المزرعة أكثر من 10 ملايين زهرة سنوياً. تسافر كل واحدة منها إلى بلد لترسم الابتسامة على وجه شخص ما. أمستردام مدينة الممرات المائية والجسور، ولكنها أيضاً مدينة الزهور. عندما تأتي إلى هذه المدينة تشعر وكأنهم يستعدون لاستقبال شخصية هامة، ولكنهم في الحقيقة يستعدون لاستقبالك أنت. هذا أكبر سوق للزهور في العالم. تعقد هنا مزادات وصفقات بملايين الدولارات يومياً. تقطف الزهور وتنقل من المزارع إلى هذا المبنى، تباع وتشحن وتأخذ مكانها في محلات بيع الزهور في أوروبا، كل ذلك خلال 24 ساعة. الجميع هنا في سباق مع الزمن لضمان وصول الورود نضرة وطازجة لمحبيها أينما كانوا.
Het volgende station is Den Haag-Holland Spoor. وصلت لمدينة زانستاد، توقفت فيها قليلا قبل أن أتابع السير منها مباشرة إلى قرية زانشانس. تستقبلك المدينة بهذا الطراز المعماري الخاص، تشعرك مبانيها الأنيقة بألوانها الجريئة بأنها قطع من الليغو متداخلة مع بعضها البعض، لكنها في الحقيقة رؤية عصرية للنمط المعماري الهولندي التقليدي. Hi, can I come in? Welcome. Thank you. هذا نموذج لبيت من بيوت هولندا بني في عام 1720، وهذه هي غرفة النوم. كان الهولنديون في عام 1850 ينامون هكذا في الغرف، لأن هناك الكثير من المعتقدات أنك إذا نمت مستلقيا سيدخل الشيطان إلى روحك وهذه الأشياء. خرافات طبعا، ولكن هكذا كانوا ينامون. تخيلوا هذه الغرفة تتسع ل3 أو 4 أشخاص بهذه الطريقة. This is an original weaver's house that we brought here and brought back to the state of 1850. My colleague here is weaving, and she's making the canvas. That's how it's called. And you hear the word canvas, but you also heard the word cannabis because it's made from hemp. Back in the days, on average, they weaved 1 meter a day, and they needed to weave 50 L on one roll. This looks like a boat. Exactly, that's what it's used for. أعاد الهولنديون قرية زانشانس إلى ما كانت عليه قبل 300 عام، إحياء لذكرى أجدادهم الأوائل الذين مهدوا طريق التقدم والازدهار للأجيال اللاحقة. En dan gaan we met z'n allen naar de zaan, zaan, zaan. En dan gaan we met z'n allen naar de zaan. En dan gaan we met z'n allen. طاحونة الهواء الشهيرة واحدة من أيقونات هولندا. هذه تحديداً بنيت في القرن ال18 وكانت تستخدم لصناعة الألوان والطلاء، ومن هنا اشترى رامبراندت ألوانه الزاهية البهية. كانت القرية واحدة من أقدم وأكبر المناطق الصناعية في أوروبا الغربية خلال العصر الذهبي لهولندا. في ذلك الوقت كان فيها 600 طاحونة هواء تنتج عشرات البضائع التي تصدر إلى مختلف أنحاء أوروبا. لم تخرج هذه الأحذية من حكاية خرافية، بل هي جزء من حكاية نجاح الهولنديين. فبعد أن عانى الصيادون والمزارعون من السير في أراضي بلادهم الطينية والرطبة، ابتكروا أحذية خشبية تحمي أقدامهم من البلل والبرد، وتعينهم على صنع نهضة بلادهم رغم بيئتها الصعبة. ينظر إليها الهولنديون على أنها رمز من رموزهم الفلكلورية. It's so satisfying to see the shape being made. Yes.
في طريقنا لمتحف التصوير الفوتوغرافي وجدنا أنهم يعرضون سباستيو سلغادو، واحد من أهم المصورين في القرن العشرين. نحن محظوظون وأنتم كذلك، تعالوا معي. تعيش روتردام حياة ثقافية نشطة تجد فيها مزيجاً من العروض الفنية من ثقافات متنوعة ومختلفة. سلغادو زار العديد من المناطق النائية على هذه الأرض، والتقط صوراً لمناظر طبيعية وحيوانات وبشر يعيشون في الطبيعة ويتفاعلون مع بيئتهم دون أن يفسدونها. Excited to do it? Absolutely. Nice. Are you a bit scared or not at all? Yes, a little bit. أول 3 ثواني أو ثانيتين من الموضوع لا تشعر بشيء إطلاقاً، ثم تشعر بمتعة الانزلاق. ترحب بك دلفس ببرجيها المبنيين على البوابة التاريخية للمدينة. تمثل هذه المدينة العصر الذهبي لهولندا بكل ما فيه من تجارة وقوة بحرية في القرن السابع عشر. يوجد في وسط المدينة عدد من المباني الأثرية، مثل قاعة المدينة المميزة من طراز عصر النهضة، أو كنيسة أوتكيرك، وهي كنيسة من القرون الوسطى مع برج استثنائي بطول 75 متراً. نهار طويل، حان وقت الشاي في كوب من الخزف الهولندي له قصة مع تاريخ المدينة وبعض البسكويت التقليدي. تشتهر هذه المدينة بصناعة تلقى التقدير في كل مكان، حتى أنها عرفت باسمها، أقصد خزف دلفت الأزرق. رويال دلفت أقدم مصنع للخزف في أوروبا، بدأ العمل في القرن السابع عشر وما زال حتى اليوم ينتج الخزف بالطريقة التقليدية. المصنع يرحب بالزوار الذين يرغبون في مشاهدة مراحل إنتاج هذه القطع الفنية البديعة. So he's filling up the mold now with plaster clay to create the shape of the product. It looks like a galaxy chocolate. Yes, almost. Fluid. Yeah, very fluid. يسكب الطين السائل في قالب. بعد أن يجف يزال القالب وتبدأ مرحلة التنعيم والتشذيب. This is dried clay, and before it goes into the oven for the first time, we need to make sure it's completely faultless. Okay. So Bart is going to use a sponge and a knife. We're going to make sure all the rims are taken away. So as you see, everything's done by hand, by skilled craftsmanship. And how many years of experience he has? Bart has 47 years of experience. Wow, it's also great. I mean, the passion. It's fantastic. قبل وضع هذا الصلصال في الفرن لمدة 24 ساعة يجب التأكد من أن كل شيء على ما يرام في مرحلة الليونة، هذه المرحلة الأولية، لأنه بعد وجودها بالفرن كل شيء سيكون ثابت مرة وللأبد. بعد أن تخرج القطعة من الفرن تبدأ بعدها مرحلة الطلاء والتزيين اليدوية، وهو مشهد رائع لم يتغير منذ قرون.
تجهز القطعة بمعالج خاص للألوان وتدخل الفرن مجدداً. خلال هذه المرحلة يتحول الطلاء من اللون الأسود إلى اللون الأزرق. من يسأل كيف يتحول إلى اللون الأزرق يكون الجواب: هذا أحد أسرار رويال دلفت منذ القرن السابع عشر. من استخدام الطواحين الهوائية قبل 8 قرون إلى مشروع هندسي عملاق استغرق بناؤه 40 عاماً، لا تزال هولندا تحارب بحر الشمال. هولندا من أكثر بلدان العالم كثافة سكانية نسبة لمساحتها الصغيرة. حاجة الهولنديين لحفظ أراضيهم من الغرق واستصلاح أراضٍ جديدة جعلهم يطلقون مشروع الدلتا العملاق. والآن معنا صديقنا فريد ليحدثنا أكثر عن هذا المشروع العملاق. فريد, what is the significance of this huge project? This is built to protect our coast against threatening storms. We had one in 1953, a huge one, where we had a lot of flooding, and after that our government said we must do something to protect our coast. The original plan was to make a dam here, but the water in this river is very important for the sea life. So fortunately they choose to make 3 openings where the water is rushing in and out with the tide with about 800,000 liters of water per hour. And it only closes when we have a storm. Engineering-wise, this was very difficult to build. Never else in the world you will find an installation like this. ضاعف الهولنديون مساحة بلادهم عما كانت عليه قبل 400 عام. حواجز وسدود وسواتر ضخمة تعتبر إحدى المعجزات الهندسية في العالم الحديث، وصورة من صور الإرادة البشرية التي صنعت ما كان يعتبر حتى وقت قريب مستحيلاً. And this is heavy enough to stand the water and the storm and everything. This is heavy enough. It's good for the next 200 years. After that, we'll have to see. خلال جولتك على اليابسة تصادف مئات مراعي البقر والأغنام، أما في البحر فتصادف كثيراً من مزارع الأسماك وثمار البحر. هولندا هذا البلد الصغير هو من أكبر منتجي الأغذية في العالم. Thank you very much. عشاؤنا اليوم هو بلح، ولكنه بلح البحر، طبق رئيسي في المطبخ الهولندي. كما يتقن الهولنديون حماية أنفسهم من البحر وصد غدره عنهم، يتقنون أيضاً فن اللهو واللعب معه.